أنا متحمسة جدا للحفلة اللي هتحصل في بيت الملك. المفروض الفقراء ما يروحوش حفلات زي دي. عمري ما كنت أتمنى أتجوز واحد عنده طفلة غبية زيك. أنا مش غبية، أنا لازم أبدأ حياة جديدة. بابا أنا مش عايزة أتجوز فريدة. دي عاداتنا وتقاليدنا، لازم تفهم كده. أنت هتيجي الحفلة؟ أيوة هيك إن شاء الله. أنا فرحانة إني هروح الحفلة قوي، بس لازم أروح شكلي كويس. أنا كل تحويشة عمري هجيب بيها الفستان. إيه ده؟ ده غالي قوي، ما كنتش متوقعة كده. ده كل الفلوس اللي أنا حوشتها ما تجيبش نص فستان. بس لازم ألاقي فستان عشان أروح بيه الحفلة. ايه ده؟ انت هنا؟ ايوه ازيك، مبسوطة اني شفتك. انا بقى عمري ما كنت مبسوطة اني شفتك، عمري ما حبيت الفقرة اللي زيك. انت اصلا بتعملي ايه هنا؟ انا بدور على فستان للحفلة. وانت بقى تقدري تشتري فستان من دول؟ انا جيت هنا عشان ادور على فستان جميل اروح بيه الحفلة. حتى لو لبستي فستان من دول هتفضلي فقيرة برضو، وكل الناس عارفة انك فقيرة، واعتقد مش هيدخلوك الحفلة. انا كده كده هروح الحفلة، وفي واحد زميلي طلب مني اروح الحفلة معاه. انت اكيد بتهزري، انت ليكي زميل اصلا؟ انا صراحة معرفش اسمه، بس هو شكله طيب. معلش معلش، شكلك بتتخيلي. لا والله دي الحقيقة. انت شكلك كدابة، وانا مش عاوزة اشوفك تاني. ازيك يا برنس نوح، مالك شكلك متضايق ليه؟ مفيش حاجة يا فريدة. طب ايه، مستعد للفرح؟ انا سعيدة قوي اني هتجوز امير المدينة. كويس انك سعيدة، ليه شكلك مش فرحان؟ انا عارف انك مش بتحبيني اصلا ولا بتهتمي بيا، انت عايزة بس تكوني الاميرة، وانا مش عايزة اتجوز واحدة مش بتحبني. لا طبعا، مين قالك كده؟ بس انا طبعا سعيدة اني هتجوز امير. انا مش هممني ان امير ولا حتى معايا فلوس، انا مش بيهمني كل الكلام ده. انا كل اللي يهمني اني اتجوز واحدة بتحبني ومش حاسس بده معاكي. السبب الوحيد اللي هيخليني اتجوزك ان اهلي عايزين كده، لكن انا انت مالك بقى؟ انا بصراحة محتاج وقت افكر. انا مش عارفة اعمل ايه، هروح الحفلة ازاي باللبس ده؟ فريدة كانت عندها حق، ما ينفعش اروح، كل الناس هتضحك عليا لو شافوني كده. كان نفسي يبقى شكلي حلو. انا متضايقة قوي. ازيك، انت عاملة ايه؟ ازيك، ايه اللي جابك هنا؟ انا جاي علشان اشوفك، بصراحة قاعد افكر فيكي بقالي كتير. بجد؟ على فكرة وانا كمان كنت بفكر فيك. انا زهقت من حياتي بصراحة، انا عايزة اعيش حياة بسيطة معاكي. انا مش مصدقة اللي انت بتقوله، انا اول مرة اقابل حد يخليني سعيد. انا فعلا حاسه ان احنا متشابهين. انا هحاول الاقي طريقه علشان نبقى مع بعض على طول. اهم حاجه تيجي الحفله بكره. ما اعتقدش انه ينفع، انا الموضوع ده مضايقني قوي. ايه اللي مضايقك؟ انا للاسف ما عنديش فستان مناسب اروح بيه الحفله، ومش عايزه اروح كده الناس تضحك عليا. لا ما تقلقيش، ده مش مشكله خالص. عايزك تروحي محل الملابس وتقولي لصاحب المحل انك صديقة نوح، وهو هيعملك اللي انت عايزاه. مش عارفة انا ممكن اعمل كده ولا لا، مش هقدر اعمل كده. انا بس كل اللي عايزه انك تبقي مبسوطة، بصراحة دي احلى حاجة حد عملها لي في حياتي. انت طيب قوي،
شكرا قوي قوي، انت مش متخيل ازاي انا مبسوطة. انا همشي وهستناكي بكرة. باي باي. نوح عايزاك. خير يا فريدة؟ انا قلتلك احنا مش هنتجوز، وانا ما يهمنيش انت بتقول ايه، المهم في الاخر هنتجوز لان اهلنا قرروا كده، وانا خلاص جهزت كل حاجة. وانا بقولك ده مش هيحصل، وانا مش هعيش تعيس طول حياتي، انا اكيد هخليك سعيد. ازيكو؟ ايه ده، انت شكلك جميل قوي. ايه ده، انت تعرف البنت الفقيرة دي؟ ايوه اعرفها وهتجوزها. نعم انت هتتجوزني. انا عمري ما هتجوز واحدة كل اللي هي عاوزاه فلوسي بس. ايه انا مش فاهمة ايه اللي بيحصل هنا بالظبط. انت هتستعبطي يعني مش عارفة مين ده؟ نوح هو الامير. معقولة؟ انا ما عنديش اي فكرة، انت ليه ما قلت ليش؟ علشان كنت عايز واحدة تحبني لنفسي مش علشان فلوسي. انت فعلا اطيب واحد شفته في حياتي، انت فعلا اكتر واحد طيب شفته في حياتي، واكتر واحد خلاني سعيدة ومبسوطة. انا مش مصدقة اللي انت بتقولوه ده. انا هروح لبابا اقوله على كل ده وهو هيتصرف، وصدقوني هتبقوا في مشكلة. ريما تتجوزيني؟ طبعا موافقة. انا سعيدة قوي ان هتجوز مدين المدينة. ريما تتجوزيني؟